نتيجة تعديل شيء مقدما من شركة مهندس نانسي الصناعات الهندسية والتعليم الحديث. نبتدي ندوس دلوقتي تشغيل. سعة الكيس 40 جرام. دي عدد الاكياس معانا اللي احنا اشتغلناها. ده طول الكيس 11 سم او 110 مللي. دي كده المكنه متوقفه. لما نبتدي ندوس على زرار التشغيل تحت تبتدي تزيد عدد الاكياس، بيزيد معانا في كل كيس بيتعمل. دي سرعه المكنه 32 كيس في الدقيقه.